يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا. نغفر زلا نوصل أهلا، لأن رمضان يجمعنا، لأن رمضان يجمعنا. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا. هذا التحف الفنية هذو هما اللي كومونديتهم لرمضان، décoration تاع رمضان. bon هذه بعثت تاع العيد من عندها. شوفوا لي هذه تاع السكر، يو تهبل تهبل. هذو كاع تخيلوا هذو كاع مخدومين بال résine. شوفوا هذه تاع المغارف، هذوما هكا mini plateau تاع تحطوا فيهم زعما كاطو حلوة. وشوفوا لي هذه، انا هذه هبلت عليها. شوفوا j'adore، شوفوا الاتقان، les détails les détails بزاف شابين. وهذا الفانوس، فانوس هكا شوفوا شحال شباب يشعل الضوء. وهذا تاع ال porte-gâteau بزاف شابه، شوفوا لي شحال شابه، تهبل تهبل. هادو كومونديتهم من هاد la page، دوك نحطها لكم لهنا وليك الواتساب تاعها. و vraiment les prix تاعها بزاف هايلين، والاتقان الاتقان. شوفوا لي هذه عندها واحد الاتقان الله يبارك، ما شاء الله ما شاء الله. الناس اللي راهي حابة تكوموندي des trucs تاع رمضان، نحط لكم le compte تاعها باش تكومونديو من عندها.